آخره. لدرجة أن يقولون حتى في العراق يسمونها في عادة مشابهة، يسمونها ماجينة يسمونها. ليش يسمونها ماجينة؟ يقولون أن في وحدة اسمها ماجينة يهودية كانت موجودة الظاهر في بغداد أو شيء، ما متأكد الآن وين، بس في العراق. وكانت يعني من غمسة ويا المسلمين شيعة وسنة في نفس الحي. فكانت في كل سنة ليلة النصف من شهر رمضان تطلع الحلويات وتطلع مثل ما نسوي اليوم احنا، تطلعها وتخلي الجهال ذين الصغار الأطفال كلهم مال الحي، شيعة سنة مسلمين يهود مسيحيين، تعالوا لو خلينا نحتفل بهاي الليلة. فصاروا في العراق يسمونها ماجينة وغنون عليها ماجينة كذا في الكيس واعطينا الشكل يعني عندهم العراقيين. اي والى اليوم هذه موجودة بس انحسرت شوي يعني قلت، يعني لا زال يمارسونها بس مو مثل الزخم. يعني اكثر ناس حافظوا عليها احنا البحرين واهل القطيف، يعني هاي المنطقة البحرين الكبرى اكثر ناس محافظين على هاي القضية. اذا هذا موروث. لكن لما انت تدقق في هاي القضية تشوف انه كل المسائل تجذبك الى مولد الحسن سلام الله عليه. شو اللي يخلي المسلمين كلهم الى اليوم من ذاك اليوم تخلي النصف من شعبان كان موروث ايضا عند جميع المسلمين. جت فترة في السنوات الأخيرة هاي 20-30 سنة صار حكي عند أهل العامة أنه يجوز وما يجوز وبدعة وما بدعة وكنسلوه، وكثير من المناطق ما تحيي. لكن السنة في الإمارات مر أي إمارة في الإمارات السنة أعلن الأمير مالها أو الشيخ مالها قال السنة احنا من عيد القرقاعون والناصفة في نصف شعبان وسووها السنة في شعبان سووها في الإمارات. ردوا وعدوا قال ليش انتم تاركينه؟ وهذا شيء يشكرون عليه واقعا. فإذا يقول احنا اللي عشناه، يقول احنا طول هالسنين من يوم احنا صغار يسوون الناصفة في شعبان، ليش يكنسلونه؟ أما أنها بدعة لا، عندنا شيوخ يقولون مو بدعة وصارت تحيا من جديد مرة أخرى. فإذا المسألة مو متوقفة على يعني ناصفة رمضان، هي ناصفة شعبان بعد هي ناصفة تخص كل المسلمين. لكن ناصفة شعبان يقدرون يطلعون عليها علل معينة ويدرجونها ضمن البدعة، إلا ناصفة رمضان مو قادرين عليها. شايف؟ ناصفة رمضان ما حد قادر يوجد فيها خلل لأنها ناصفة، وهذا يوم مقدس يخص موروث. شافوا لأنه احنا يعني ناصفة شعبان هي تقليد لناصفة رمضان، لأن تعرف يعني بين ناصفة شعبان ناصفة رمضان يعني بين مولد الإمام الحسن مولد الإمام الحجة عجل الله فرجه الشريف 250 سنة 252 سنة بالضبط بين المولدين. فأكيد لما صار الأساس هو مولد الحسن سووا الناصفة وسووا قرقيعان، ومشت سنين إلى أن ولد الإمام صاحب العصر والزمان عجل الله فرجه الشريف. والمسلمين مش شيعة، المسلمين أخذوا يمشون عليها بعد في النصف من شعبان. وتعرف هذا